بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض فلا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون فلا أنتم عابدون ما أعبد فلا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه اللهم إني أسألك الجنة حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض فلا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون فلا أنتم عابدون ما أعبد فلا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه اللهم إني أسألك الجنة حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله الحمد لله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه
اللهم إني أسألك الجنة حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.